بوقت متاخر من الليل مطعم ام ملاك قرر يحترق. تعال الحقني، المطعم مالتي كله احترق. يا ستار، جاي ام ملاك عيني، احكي لنا شنو اللي صار وياك. اليوم اللي صار، الاكل كله كنت طابخه 30 كيلو تمن، فقسمتهن، سويت برياني وتمن ابيض. باوعت على الاكل كله، النار قبت، الاكل كله احترق. المرق انا طابختهن من الظهر، يعني الساعة تقريبا بال10 بديت اطبخ المرق، لقيتهن كلهن وغف ابيض. عزلت الاكل كله والتمن، يعني هواي هواي خسرت مواد، كلهن ذبيت. الحمد لله والشكر والعوض على الله. تفضل عيني، ولو محترق المطعم. لا يابا عادي، هاي الحمد لله والشكر، ترى تصير ويا بداية كل مشروع عادي. جبتك، يلا نحلي. الحمد لله والشكر. طبعا هذا المطعم مال ام ملاك، صاحبة اربع بنات، وهذا المطعم مصدر رزقهم، فاللي يقدر يساعدها بشيء او يجي هنا يجرب اكلاتها راح يكون سبب برزق ذني الاربع بنات. المطعم مالتك وين صاير للي يريد يجيك؟ بالشيخ عمر، يم مستشفى الطوارئ، او بالسيد الاخ، من يم الفضل، من يم الزعيم. او تبحثون تكتبون مطعم بناتي راح يطلع لكم على كل المنصات. وعلى جوجل موجود. يعني عندك location؟ اي عندي.